هل الحتة دي مفهومة يا اخوانا؟ هنا المنطقة دي مفهومة؟ ممكن ترجع تاني يا دكتور في الباثوجينيسيس ده؟ في الباثوجينيسيس تاني. طيب عندنا عشان فور سمبلسيتي داير في تو دايجرامز دي كويس، اللي هي الاولى دي بيحصل الانترودكشن بتاع الفيرال بارتيكل. لما يجي يصل للارتريولز والبنيولز بيلقى البريفرال بلاد مونوسايتس اللي هي مينلي في عندنا اثنين من البريفرال مونوسايتس، هي بلاد مونوسايتس اللي هي الماكروفيجز واللانجرهان سيلز اللي بيسموها دندريتيك سيلز. الاثنين دي دندريتيك سيلز، والاثنين بيعتبروا اميون كومبيتنت سيلز، يعني لهم طلع اكبر في الحته بتاعت الانتيجين برزنتيشن. زي ار انتيجين برزنتينج سيلز كويس. الاثنين بعد ذاك بيطلعوا من البلد فاسلز هنا من الارتريوس والفينيوس بالحته بتاع زمان في الانفلاميشن بالديابيديزيس، والحته بتاعت المارجنيشن، والحته بتاعت الاكسترافازيشن سروا الفينيوس والارتريوس زي كروس الكونكتيف تيشو وبيمشوا للكراتينوسايتس. بيحصل اكتيفيشن للكراتينوسايتس. الكراتينوسايتس زي اكسبريس زي مستلز بالفيرال انتيجين دي في السيرفيس. بعدين بيجوا هنا طوالي الاكتيفيتد هنا في الصوره الثانيه الدياجرام الثاني الاكتيفيتد كراتينوسايتس بتيجي طوالي مايجريتس للتي سيل، بتجذب التي سيلز دي وبيحصل اكتيفيشن للتي سيلز. التي سيلز دي اللي هي التي هيلبر سيل اللي هي السيرفيس انتيجين بتاعها سي دي 4. طوالي الاكتيفيشن بتاعها ده بيحصل شنو؟ بيحصل سكريشن لانترفيرون جاما. قلنا دي في حاله الفيروس بيكون انترفيرون جاما هنا فيري بروميننت. بيكون في الاذر سيتوكاينز، الاذر برودكتس، الاذر مولكيولز كويس اللي هي بتعمل ديستراكشن واتاكس الحته بتاعت الفيرال كويس، لكن برضه الدسترويز التيشوز. هنا في حاله الدراكس لما يكون بدل الفيرال بيكون في التي ان اف الفا اللي هي تيومر نيكروزيس فاكتور الفا، بيكون برومنت اكثر من الانترفيرون جاما في حاله ثانيه. فالفرق بين الدراكس وبين الهيربس سيمبلكس والاثنين بيعملوا اريثيما مالتيفورم كويس. الفرق بيناتهم في المولكيولز secreted by the T lymphocytes T helper lymphocytes كويس. الانترفيرون على الماكروفيجز هي ذات سكريتس برضه سيتوكاينز، وعلى الانهار سيلز والناي بيحصل شنو؟ طوال بتعمل ديستركشن بالكراتينوسايتس، بتعمل لايسيس زي قبل كده ذكرنا عن اللايسيس. عشان كده الباثولوجي الهيستوباثولوجي بتاع الاريثيما مالتيفورم ما باثوجنوميك لانه بيشبه بعض الديزيز الثانيه، بس الفرق بينه شنو؟ هنا ده تي سيل ميدياتد وده اوتو اميون ميدياتد ديزيز. ده الفرق بين البنفيجاس والبولس بنفيجويد وكده، ده اوتو اميون وده تي سيل ميدياتد. اخوانا واضح كده؟ نعم. يعني هسه احنا ممكن نقول يشبه الباثوجينيسيس بتاع اللايكامبلينس قريب له شديد. ايوه الله يفتح عليك، قريب له شديد، قريب عشان كده شنو؟ بعدين لما نجي في الدياجنوز نتكلم في الحته دي في الدياجنوزيس على اساس انه والله الدياجنوزيس دي ميلي على الهيستوري والكلينيكال فيتشرز، ميلي على الهيستوري اكثر من الكلينيكال فيتشرز، لانه الباثولوجي بتاعه بيشبه ما باثوجنوميك. لما نقول ما باثوجنوميك يعني ما كاركترستيك للديزيز ده، يعني بتلقى فيه بعدين بنشوف الريتيبكس برضه زي في اللايكامبلينس، بنشوف فيه الاكانسوزيس زي في اللايكامبلينس، بنشوف فيه الحته بتاعت السيبريشن بتاع البيزمنت ممبرين زي في الاذر فيزيكولبولس ليجنز. فما باثوجنوميك، فما بنعتمد على الهيستوباثولوجي في الاريثيما مالتيفورم. نجي لها حسه ثانيه كده. مفهوم يا اخوانا؟ واضح؟ ايوه واضح. طيب
هنا زي ما قلنا 7 to 21 days after primary or recurrent viral infection. They are just summary. Circulating peripheral blood molecular cells اللي هي الماكروفاجز والايوه سي دي 34 بلس لانجرهان سيلز. دي شنو بتفرقها من الثانيه؟ الجبال سالتها قلت في الكونكتيف تيشو، لا دي بيسموها ايبيديرمال لانجرهانس، ودي بيسموها هيماتوبيوتيك لانجرهانس اللي تجي من البلد. يعني الاثنين لانجرهانس. في واحده دي اكتشفوها انه بتجي من البلد. السي دي اللي فيها ال 34 دي سي دي 34 ده السيرفيس انتيجين بيكون فيها، والماكروفاجز دي بيجوا من البلد من الفينيولز والارتريولز، وبعدين زي انجلف الفورين انتيجين اللي هو الهيربس سمبلكس فيروس دي ان اي بارتيكلز and they extravasate من البلد فاسلز للكونكتيف تيشو، وبيمشوا بيصلوا لحد الابيثيليوم to transfer this antigen to keratinocytes. بعد ذاك الاكسبريشن بتاع الفيرال انتيجين ده في الكيراتينوسايتس بيعمل اكتيفيشن لشنو؟ للسي دي 4 تي هيلبر سيل اللي يسموها تي اتش 1 which produce interferon gamma. كويس؟ الابيديرمال سيل damage results from attack by cytotoxic T cell، والناتشورال كيلر سيل برضه بيحصل لها اكتيفيشن. دي نوع من التي سيل برضه زي التي هيلبر سيل والسايتوكسيك تي سيل. في الناتشورال كيلر سيل واحده من السبتايش بتاعت التي سيل ان مونوسايتس اللي هي فيها شنو؟ الماكروفيجز واللانجرهان سيلز. دي كلها زي كونتريبيوت في الحته بتاعت الباثوجينيسيس. عشان كده دول كلهم بيهاجموا الفيروس دي لحد ما ينتهوا منه. المعركه دي بتسبب دمج في التشوس، واضح يا اخوانا؟ بتسبب لايسيس في الكيراتينوسايتس. عشان كده بيحصل سيبريشن. كويس؟ عشان كده بيحصل الفيسيكلز وبيحصل في بعض الديزيز. ولا ده انا اذكركم انا هنا بالحته بتاعت الديلي تايب هايبر سنسيتيفيتي اللي هو انا قلت لكم مجروعه، اللي هو دايما التي سيل كويس دايما الكوزز تيشو انجري بشنو؟ بالديلي تايب هايبر سنسيتيفيتي رياكشن زي شفناه هسه دي، زي المودلز التو مودلز اللي شفتوها هسه، ولا دايركتلي كويس اللي هو بالسي دي 8. لكن هنا مينلي هي ديلي تايب. واضح يا اخوانا؟ فدي كلها امبليفيكيشن، بيسموها امبليفيكيشن. السيتوكاينز والحاجات دي كلها بسببها شنو؟ الفورين انتيجين. يعني هنا كان في عكس، كان في سيلف التيشو دامج هنا ريزلتس فروم برودكتس اوف اكتيفيتد ماكروفاجز والانجرهان والحته بتاعت السايتس اللي هي سي دي 4 كلها بروديوس دامجز ديسترويز الانتيجين بين الاوتوميون ديزيز يا اخوانا. واضح؟ نمشي للكلينيكال هيستوباثولوجيكال differences between herpetic associated erythema multiform and drug induced erythema multiform. الفروقات طبعا بسيطه بين الاثنين، يعني في النهايه الاند ريزلت انه erythema multiform، لكن بيتعرف من التك هيستوري. هذول يقول لك والله انا ماخذ ادويه وظهرت لي البتاعه دي بعدها بيوم ولا يومين ولا كده، ولا واحد يقول لك والله كان عندي جنجبس توماتايتس كويس هيربس. الناس بيعرفوا الهيربس وكده وحصل له الالسريشنز دي. فلكن كل واحد عنده كاركترستيك. يعني في الفيرال اسوشيتد ايرسيم مالتي فورم ما بيكون في بردرومال ساينس ولا سيمبتومز. معناتها شنو؟
اللي هي زي الفيفر والفيلينج سنسيشن والاشياء دي. في الدرج بيكون في فلو لايك بريزومال. كويس. هنا دائما في الفيروس دائما بيكون ريكرنت، يعني الواحد كل مره بيحصل ريكرنس لان الفيروس يكون في الدرماتومز، في الجانجليون بتاعت النيرس وكده بيحصل له اكتيفيشن. عشان كده الريكرنس هنا عالي في في الهيباتيك ريسيم مالتيفورم، الهيباتيك اسوشيتد ريسيم مالتيفورم. في الدرجه اللي يحصل ثاني يبلع نفس الدواء المنعوم منه، فما بكون في ريكرنس عاده، لانه دائما الدكتور بيجي يقول للمريض، يقول له ثاني ما تستعمل الدواء ده بيعمل لك حساسيه. خلاص. بالنسبه للهربتيك اسوشيتد سيم مالتيفورم بيكون في نيكروزيس في الكراتينوسايتس فوكال. في الدرج بيكون اكستنسيف. شفتوا الصوره دي، انا ارجع لكم تاني للصوره بتاعت الدرج، كانت فيري اكستنسيف الصوره بتاعت الدرج، متذكرينها؟ هنا فيري اكستنسيف. دي تيجي للدرج، ما زي شنو؟ ما زي حقت الفيروس اللي قبلها، ما زي دي ولا زي دي، في فرق مش كده؟ فهنا بيكون الدمج النيكروزيس اللي قبلها هنا بيكون اكستنسيف نيكروزيس في الدرج. ده الديفرنسز بين الهنا وين كان بتاع الهيست بتاع البيشنت. هنا عاده بيكون في سكريشن البريدوميننت مولكيولز الانترفيرون جاما، كويس، بالتي لينفوسايتس. وهنا برضه بيكون في هيومن نيكروزيس فاكتور الفا اللي هي تي ان اف الفا. واضح يا اخوان الفروقات دي؟ واضحه يا شباب؟ واضحة يا مستر، واضحة. واضحه. طيب دي الكوتينس فيتشرز زي ما قلنا بالنسبه للسكين، يعني ما بالضروره كل الحاجات دي تكون هي موجوده. مرات ما يكون في ماكيوس ولا باكيوس ولا بسيط ولا بولي، بيكون بس في ايرس مع مرات ما يكون في ايرس، يكون في ماكيول ولا في بابيول ولا في كده ولا في اتشنج اللي هي الارتكاريا. كويس. في النهايه ما في سكارنج. الارسيما نادر ما تسبب سكارنج، اللي هي الحته الخطيره احنا شفناها في الابدرموليس بيلوزا السكارنج. كويس. فهنا ما في سكارنج، لكن برضو بعض مرات في بعض الحالات زي زي الفيجيتنس، تتذكروا البنفيجاس فيجيتنس، البيشنت دي كان عندها الفاجينال فيجيتيشنز، البرافاجينال فيجيتيشنز، كان في عندها هايبر بيجمنتيشن ولا هايبو بيجمنتيشن. بعض الديزيز بيقولوا ما في اكسبلانيشن لها البيجمنتيشن دي، لكن سم تايمز يقولوا من الناس اللي بيستخدموا ستيرويدز ممكن يحصل لهم بيجمنتيشنز. نيجي للاورال مانيفستيشنز اللي هي بريسيدد باي sometimes بريسيدد باي فيسيكلز اور بولي، وبيسبب لنا الالتريشنز دي. وزي ما قلت بين انه الليبيال ميكوزا هي اكثر حاجه عرضه ولا بالنسبه لنا الفيرست تو بي اوبزرفد اللي هي هوموريجيك انكراستيك ليب. اي سايت في الاورال ميكوزا ممكن كان بي انفولد، لكن دي الموست كومن الليب والتانك اكثر وحدات سايتس كده برون للحته بتاعت الافكت بتاع الريتينا مالتي فورم. نو سكارينج، واحتمال يكون في بين. دائما السكين ما بيكون بينفول يا اخواننا. الريتينا مالتي فورم في الريتينس تيشوز ما بينفول، فيري رير انك تلقاه بينفول، لكن في الاورال فيري بينفول، حتى يتافكت الفيدنج. يعني صعبه بالنسبه للي يجي يشرب الاكل والشراب، يعني يكون في، يعني عشان كده التريتمنت دائما بتاع لما يكون في اورال مانيفستيشنز بندي انالجيزيا وانستيزيا، كويس، ماوس ووش وكده، بالاضافه للهيجين، هيجين انستراكشن. في بعض الناس بيستخدموا الاستيرويدز لكن ما عندها ارجيومنت هنا، وفي بعض الناس بتفيدهم لما تكون سيفير، بتفيدهم حكايه الاستيرويدز دي السيستميك. لكن لما يكون مايلد وي دونت ادفايس انه نستعمل استيرويدز، ممكن نستعمل توبيكال
ستيرويدز، لكن ما في بليس للستيرويدز هنا، ما في يعني ما في ساينتفك باك جراوند للستيرويدز. كويس. نجي للهيستوباثولوجيكال فيتشرز زي ما ذكرت انه اتس نوت ا باثوجنوميك فيتشر لل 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 للارثيما مالتيفورم، لانه نفس الفيتشرز دي تلقيها في اذر ديزيزز. يعني تلقى في الانترستيلر والانترستيلر ايديما، وبتلقي في الكانسوزيس والالونجيشن وفريدي بليكس في الحته بتاعت اللايكامبلينس، تلقي السيبريشن of the basement membrane في معظم الفيزيكولوبولس ليجنز، فit is not characteristic للإريثيما مالتيفورم. واضح؟ عشان كده نعتمد اساسا على شنو؟ على الهيستوري، اهم حاجه الهيستوري. كويس؟ الديagnostic technique and evaluation of erythema multiforme history clinical evaluation. ايوه يا دكتور ايوه احنا ممكن نديم ايه سايكلوفير عشان الهيربكس سمبلكس فيروس. انا اللي فهمته هسه من الايتيولوجي انه زي هايبر رياكشن للهيربكس سمبلكس، فما ممكن احنا نديم ايه سايكلوفير في التريتمنت. دي انا جاي ليها، انا بتكلم هسه عن انه الديزيز حصل. كويس؟ انت لما الديزيز يحصل خلاص يحصل اونست للديزيز، كويس، فول بلون، ما بتستفيد من الاي سايكولوفير. الاي سايكولوفير والفيرال ميديكيشنز دائما لما يكون في البريدرومال ساينس اللي هي دائما الناس الجينجيفوستوماتايتس، الهربتيك جينجيفوستوماتايتس بيشعروا بتنجلينج قبل ما تجيهم الفاسيكلز. في حاله زي دي تستعمل الاي سايكولوفير والاذر ميديكيشنز، لكن انا احسن بتكلم عن فول بلون بيكتشر اوف اريثيما مالتيفورم، ما اوف بنفيت الفيروس. وبنجي ثاني في الحته الفيروس 200 يكون مفيد يا احمد عشان تمينيمايز الريكرنس. يعني في ناس بتجيهم الريكرنس كثيره، فبنقوم شنو نقول لهم نديهم جرعات محدده لفتره زمنيه من الانتي فايرال ده، انتي فايرال ميديكيشنز، على اساس انه تو ليسن الريكرنس ولا تو ليسن الريكرنس ولا تو افويد الريكرنس. فسؤالك كويس، يعني بندي السايكولوفير قبل بدايه الليجن ما يبدا. وانس انه بدا زي حكايه شنو؟ زي حكايه الميجرين اللي جاني امبارح ده، يعني انا ممكن استعمل في الحياه ولا النيورالجيا ان جنرال، كويس، اتراجم النيورالجيا، يعني انا ممكن اتفاداها اذا قبل ما تحصل. يعني مثلا الميجرين بيحصل لي بليرد فيجن، يعني من الاضاءه، حس اللابتوب ده شويه بتعميه الصوره دي، فبيحصل لي شويه يعني ويرسنينج باللايت، كويس، او بيكون في نوزيا. كويس، لما تبدا الحاجات دي تقوم تبلع التريتمنت، لكن لو بدت ثاني بعد ده جود نوز. واضح؟ دكتور اي جات I got it كويس. طيب زي ما اتفقنا هسه انه مينلي على الهيستوري اكثر حاجه، الهيستوري اوف دراجز، medications, history of vaccinations, history of herpetic infection. كويس، حتى لو كان بيجيو كثير برضه دي كويسه في الهيستوري، وجاك بالالسرز الكاركترستيك بتاعت الريسيا مالتيفورم. كويس، انت يو جوت تو انفستيجيت البيشنت دي في الحته دي. الكلينيكال برزنتيشن الاثنين زي ما قلنا زي الهيستوباثولوجي، يعني احنا الدايركت ولا الاميونوفلورنس مابينج دي ما مستفيدين منه الا لما نعمل شنو في الديفرنشال دايجنوزيس عشان ترول اوت الاذر فيزيكولوبولس تايب. يعني شنو؟ يعني الدي اي اف والاي اي اف دي بري كاركترستيك البنفيجاس البولس بنفيجويد وكده. فدي لما يكون موجود بوزيتيف معناته خلاص دي ما اريثيما مالتيفورم، صح؟ يعني ده جاست فور اكسكلوجن. لو انت خدت لسه عشان تصل للاريثيما مالتيفورم sometimes you exclude others. لو ما قدرت تصل الحته دي كنت تستخدم الدي اي اف، لكن ما هي اساسيه انك تصل بها الدياجنوزيس. فهمتوا يا اخوانا؟
واضح يا ابتهال؟ يعني انا ده اقول شنو الدياجنوزس بتاع الاريثيما مالتيفورم ممكن يكون فيها الثلاثه ديل: الهيستوري والكلينيكال برزنتيشن والاميونوفلوريسنس مابينج دي كويس. لكن الاميونوفلوريسنس مابينج دي الا لما تكون انت شاكي بانه اللاين بتاع ده احتمال يكون بنفقط فقوم تعمل الدي اي اف. دي بعض الديفرنسز بين الاريثيما مالتيفورم والديفرنشال دايجنوزيس. هي واضحه جدا. يعني البرايمري هيباتيك جينجيوسترايتس الديفرنس بينه وبين الاريثيما مالتيفورم. بعدين هنا البنفيكس فالجارس الديفرنس بينه وبين الاريثيما مالتيفورم كويس. يعني مثلا هنا حس قبل شويه قلنا يعني بالنسبه للبنفيكس تلقى فيه الفيش نت دي في الدي اي اف صح؟ في الاميونوفلوريسنس تلقى انه في زي شبكه السمكه لانه في فلوريزين اراوند البريكل سيل لاير اراوند الكيراتينوسايتس. تذكروا الصوره دي زي السكيلز بتاعت الفيش. فدي ما تلقاها في الاي ام. فدي الديفرنس يعني بتلقى كل واحده ثانيه فيها ديفرنس. انا بخلي بعدين جو ثرو ات فيري ستريت فورورد يا اخوانا. دي كلها بين الاي ام والديفرنشال دايجنوزس الالترا ديفرنشال دايجنوزس الديفرنسز. نجي للتريتمنت زي ما قلنا للمايلد فورم اوف ريسيم مالتيفورم دائما بنعتمد على السيمتوماتيك تريتمنت. سيمتوماتيك تريتمنت يعني يعالجيت السيمتومز والساينز. لو في بين بتدي انالجيزيا وتدي انستاتيك ماشين انستاتيك ماوث ووش اللي هي قبل الاكل وكده عشان تقدر تاكل وتشرب. فدي فيري سيمتوماتيك تريتمنت التوبيكال. وبعدين بالنسبه للسيفير في بعض الناس بيستخدموا السيستميك ستيرويدز. لكن الديبيت في السيستميك ستيرويدز بيقول لك يقلل يزود الفرصه بتاعت الريكرنس لقدام ولا يطول الفتره بتاعت الهيلينج. فلسه فيها ديسبيوت فيها اقروا عنها في الليترشر. بالنسبه لنا احنا اهم حاجه يا اخوانا يكون في سيمتوماتيك تريتمنت ويكون في سبورتيف تريتمنت اللي هي الحته بتاعت الجود دايت. دايت انترافينوس فلويد. بعدين فيها ديفرنت كلر بعد ذاك بتجي الايريس دي هنا في الفينجرز. هنا برضه نفس الحكايه. دي الكاركترستيك بتاعت السكين للريسيم مالتيفورم. فيري كاركترستيك. تلقي زول عنده حاجات بتسالي البيشنت دائما عنده اي حاجه في جلده ولا كده ظهرت له اي حاجه ولا في ايتشنج ولا في ارتكاريا ولا كده. بعدين بتشوف يكزامين السكين. عشان كده احنا لو يكزامين السكين لما نلقى الصوره دي خلاص this is confirmatory. ما بتحصل الا في الريسيم مالتيفورم. كده انتهينا. في اي سؤال يا اخوانا؟ الو ايوه عندكم اي سؤال ولا كده؟ يا دكتور ايوه يا دكتور اي ايوه في الكتب كده كاتبين انه اريثريما مالتيفورم انها هي سيلف ليميتنج ديسيز، يعني انها بتبقى كويسه براها. هل الحاجه دي صحيحه يعني؟ نعم بس ان احنا بنعالج نعم السيمتومز وهي المفروض تروح.
اهم حاجه تذكر الكلمه دي self limiting disease. It is a self limiting disease لانه اي حاجه acute هي self limiting. فهي نحن من البدايه قلنا acute كويس وايد سبريد هايبر سنسيتيفيتي رياكشن كويس. فهي self limiting. لكن sometimes هي self limiting معناها شنو؟ بتروح يعني كثير جدا بيروح بس بالحته بتاعت السبورت دي. الناس تشرب فلويد ويكون في جود اورال هيجين بتروح بدون اي ميديكيشن. لكن انا بندي ميديكيشن لما يكون في انفكشن يكون في حاجه بالشكل ده. لكن الحاجه دي بيسموها سيلف ليميت. اي اكيوت ديزيز اسمه سيلف ليميتنج يعني ما سيريس ديزيز. تمام. هاي برضه يا دكتور في سؤال ثاني، الفرق مثلا ما بين الليجن اللي بيعملها الهيربس فايمر شنو؟ نعم الفرق بين اريثريما مالتيفورم وما بين الليجن اللي بيعملها الهيربكس سيمبلكس برايمري. ايوه دي بتكون سيفير اكثر من الهيرباتيك. الهيرباتيك دي ما حته ظاهره هنا في الكورنر اوف ذا ماوس كويس وفي الليب زي بليسترز كده فقط. بليسترز بيحصل فيها ألسرز وبتنتهي. لكن دي بتكون فيها نيكروزيس وقد يكون فيها بليدنج كويس. فبيكون مور سيفير. وبعدين تاني it does not respond زي ما لما تسخر. ده الفرق الثاني. الهيرباتيك جنجيفوستوماتايتس الناس بيستخدم له الايسايكلوفير بيقل. يعني في ناس كتير جدا. انا عندي واحد قريبنا كده طوالي بيحصل له بالذات بيحصل له كلاسترنج في الشتاء. يعني اكثر حاجه بيجوا في الشتاء الهيربس دي. ففي بدايه الشتاء طوالي بيستعمل من ما يبدا الجو يبرد كده بيستعمل الانتي فايرال دي. عارف نفسه بيحصل لك كلاسترنج في الشتاء. اوكي يعني هو بيجي هنا استوماتايتس صح؟ هيربكس استوماتايتس ما بتجي هو اريثريما. لا ما في اريثيما هي هيربس ستوماتايتس. لكن in one occasions جانا باريثيما لانه ما اداها البري ميديكيشنز قبل ما تظهر. قال طوالي بس بيشعر بتينجلينج بتينجلينج سنسيشن بحكه بسيطه كده وحاجه بتضايق زي النمل كده ماشي له. زي النمل ماشي له. طوالي بيبلع الوقت اللي فات ده قال انه ما استعمل الايسايكلوفير فحصلت له ارثيما مالتيفورم. فتاني ابتدى طوالي لما يدخل الشتاء ده طوالي بيبدا في البروفلاكسيس يستخدم. انا موضح لكم الدوز بتاعتها هنا في الهاند اوت دي رسلت لكم حصه دي. ايوه تمام. المره الجايه ان شاء الله نتحدث عن اللوبس كده وكده نكون ريكفر الحاجات الموست كومن في البيسترين كونديشنز والالترناتيف كونديشنز. بعد ذلك نمشي في الحته بتاعت الاورال كانسر ولا البين. تمام يا دكتور، لكن احنا ما تكلمنا عن هنا، ما تكلمنا عن الفايرال انفكشن ناس الهيربكس والزوسترز ما تكلمنا عنهم. انا تحدثنا عن ان جنرال عن الالتريشن. لكن ممكن بعد ذلك في الشابتر بتاع الانفكشن ممكن نمسك الحاجات اللي هي ما طبعا عليها. نتحدث عن التيبركلوزيس عن السيفليس عن الحاجات دي. اوكي تمام. وعن الانفكشن يعني بالذات الهيربس فاميلي دي وبعدين زي الهيومن بابيلوما فيروس الحاجات المهمه بالنسبه لنا في الكانسر. ايوه اورفانكس بالاريا بتاعت ايوه في سؤال شيء ايوه هيتفضل يا دكتور. خلاص الاورال مانيفستيشن يعني بتكون اكسبلودد على الماينر ولا بس ممكن تكون في الميجر برضه؟ بالنسبه للسي مالتي فورم ايوه الاورال مانيفستيشن يعني بتكون بس في الماينر ولا ممكن تكون في الميجر برضه؟
في الميجر والماينر. الميجر دي تكون فيري اكستنسيف، فيري اكستنسيف، يعني على حسب التكنيكال فيتشرز بتاعتها. وبعدين ما سنسيتيف سكيل، يعني في واحد ممكن يقول لي والله ماينر، وواحد ثاني يقول لي هي، فما في سنسيتيفيتي فيها، ما في سنسيتيفيتي. لكن لما تكون بالنسبه لما الناس يجمعوا عليها والله الله دي فيري اجريسيف، زي الحصه قبل شويه دي حقت الدراج دي ميجر، فيري ميجر، مش كده؟ شفتها تحت الدراج دي ميجر، اسمها ميجر. بس حته بسيطه بعد تريده الامباكت، بس يكون ميجر ورا الانستيزيا قبل الاكل وكده. ودائما بتاعت الدراج هي الميجر. يا دكتور، لا تفضلي. واحدة من الكوزز ممكن تكون جينيتك ولا لا؟ الارسيم مالتي فورم؟ أيوة. لا ابدا، ما في الليتشر، ما في ايفيدنس انها جينيتك. يعني كل الريسيرش اللي اتعمل فيها انه تشود انها يا ديولي انفكشن ولا ميديكيشنز ولا اميون رياكشن، اللي هي زي الحته بتاعت النيورولوجيكال ديزيزز، الحته بتاعت الفاكسينيشن، كويس. لكن ما في حته بتاعت جينيتك بريدisposition زي الحاجات الثانيه. طيب الريكيرنت بتكون فيها مور سيفير ولا لا؟ الصح لما يكون بالذات في الحته بتاعت الدراج، بالذات في الحته بتاعت الدراج، يعني استعمل البيشنت دائما السكند اتاك بتكون فيري فورسفول، فبالذات السلفونامايد وكده الحاجات دي، يعني البيشنت بيجي يكون استعمل سلفونامايد يعني اكتشفنا بانه والله قد يكون دراج ريليت، وتكلم العيان ثاني يمشي ينسى يبلع السلفونامايد بيجي بمور سيفير ليجن. السكند اتاك دائما بيكون فيري سيفير، ما زي الفيرست اتاك. تمام، شكرا. ثاني ان شاء الله يوم السبت حنتحدث عن اللوبس استوماتوزس. دكتور، اللوبس السيستميك ولا الديسكويد؟ ميلي الديسكويد طبعا بالنسبه لنا نحن، لانه الديسكويد هو البوتنشالي مالجننت يعني في الكلاسيفيكيشن بتاعنا، لكن واكثر حاجه هنا، لكن لابد ناخذهم الاثنين، لانه برضه في السيستميك فيه اورال مانيفستيشن، فمهم بالنسبه لنا برضه. لكن المور سيريس بالنسبه لنا الديسكويد. السيستميك برضه فيري سيريس بالمناسبه، لانه مالتي اورجان انفولفمنت في الكدني وفي حاجات كثيره جدا بيحصل لها انفولفمنت في الحته بتاعت المسكول سكليتال، very debilitating disease, very debilitating disease, very serious. Sorry. عليك الله يسلمك. بعدين نحن بعد ما ننتهي يا اخواننا اذا دايرين اي مراجعه في الحاجات دي ممكن نراجعها يعني ثاني. لكن لكن تراي نعمل اسئله او نعمل كويز. يا ريت يا ريت يا ريت. انا ما داير اشوف البروجرام اللي هو بنديكم الكويز كويس و زي اسسمنت كده، ولكن بتكفي في وقت محدد. يعني مثلا ندي زي 20 بيست انسر كويستشن MCQs كويس، ونديها 20 دقيقه، وندي كل زول الباسورد بتاعه يفتحها في اي وقت، بعد ذاك بيجينا الاجابات. ده حسنا دايرين نشتغلوا ونشوف مع ناس البروفايدرز دي لو بيقدروا يعملوها. لأن أنا لما نمشي أمريكا هناك في جامعة شيكاغو هناك عندهم السيستم دي ينتهوا من شابتر جول الكانسر أو الكانسر، يوم في الويكند يقوموا يرسلوه
للطلبه كل واحد في الايميل بتاعه. الطالب بيفتح البتاع دي وعنده 20 دقيقه مثلا، 20 دقيقه بيكفي، بعدين تمشي للصحه وبتيجي النتيجه لكل زول برايفتلي. ايوه كده ارسل له الايميل. بتشوف ان الايميل دي طريقه جميله جدا بتخلي الناس اب تو ديت، بعدين ما يزنقوا في الامتحانات يكونوا فعلا يعني عملوا اكسرسايز كويس. وانا بفتكر انه لو ركزتوا على الحته دي وقدرنا نعملها حتى لو امتد الحصر ده شويه، يعني نحاول بقدر الامكان نخلص الاورال ميديسين ونمشي بارلل مع السيرجري. يعني اديكم برضه محاضرات بتاع السيرجري. فنمشي مثلا 2 شابترز حتى ننتهي من دي نخش شابتر ثاني بتاع السيرجري. الشابتر الجاي يكون سيرجري.